الخوف من الشفافية بيجي دايما من أصحاب المصالح، بمعنى انه زي ما قلنا كده، لو في عدد قليل على الترابيزة هو المستفيد من المليارات اللي كل سنة، مئات المليارات وآلاف المليارات اللي بتتصرف كل سنة من جيوب، من الموازنة العامة يعني. فإذا أنا بستفيد لوحدي دي أخلي 10 يستفيدوا، فطبعا في مقاومة. دي مسألة على قد ما تبدو موازنة عامة وشفافية دي حاجة كده فنية بحتة، يعني إطلاقا هي مسألة سياسية وفيها صراع قوة قوي جدا يعني، لأنه في مليارات بتخش جيوب ناس كل سنة مش عايزين يفقدوها. لو دايما نقول برضو مثلا بتاع دعم الطاقة اللي بيروح للمصانع أو للشركات الكبيرة في شكل كهرباء، في شكل سولار، في شكل غاز طبيعي، الدعم ده بيتكلف حوالي 100 مليار في السنة. ده تقريبا اللي محتاجه التعليم علشان يبقى بيوفي احتياجاته، الأقل قدر من احتياجاته بحسب الدستور. فمين هيقنع المصانع اللي عاملة كل ميزانياتها وعاملة كل توقعات أرباحها وعندها مساهمين و إنه هنسحب منك 100 مليار جنيه تحملي الصدمة دي عشان نديها للتعليم؟ ده قرار مش سهل يعني، محتاج كثير من التفاوض وكثير من الضغط، وطول ما المسألة مش شفافة ومش واضحة هيفضلوا ال100 مليار دول بيروحوا كل سنة لعدد صغير من المنتفعين. مش بالضرورة يكون غلط، لكن كمان مش بالضرورة يكون صح، ومش بالضرورة يكون يعني، قصدي انه ده مسألة محتاجة نقاش مجتمعي يقول احنا محتاجين ايه ويرتب أولوياتنا.